السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الدرس إن شاء الله نتكلموا على لي طون دو باسي، لو باسي الماضي. شنو هما الأزمنة ديال الماضي بالفرنسية؟ إن شاء الله نبدأ على بركة الله. أول حاجة نديرو تذكير لي برونون بيرسونيل سوجي، يعني الضمائر ديال فاعل. غابيل دي برونون بيرسونيل سوجي، عندنا جو والضمير ديال المتكلم أنا، tu الضمير ديال أنت ولا أنتي، il هو، elle هي، on يعني ما محددش، nous نحن، vous أنتم ولا أنتما ولا أنتن، المهم واحد الجماعة يعني كنهضر معاهم ديريكتومون. il avec s هم جمع المذكر الغائب، elle avec s هن جمع المؤنث الغائب. أول حاجة لو باسي كومبوزي، في لو باسي كنستعملو نيميرو أن كنستعملو لو باسي كومبوزي أولا لو طون ديال لو باسي كومبوزي، وقدامو كنشوفو أكسيون جينيرال يعني واحد الحدث عام. إذا فوقتاش كنستعملو لو باسي كومبوزي؟ ملي كنتكلمو على واحد لاكسيون، على واحد الحدث في الماضي كنتكلمو عليه بصفة عامة، ديك الساعة ضروري خصنا نستعملو لو باسي كومبوزي اللي حنا غادي نشوفو دابا القواعد ديالها. المهم الاستعمال ديالها كتستعمل لوغسكو قلنا اون اكسيون جينيرال، ملي كيكون عندنا واحد الحدث عام بدون ما نحددو الوقت بالضبط. لا رègle جينيرال، القاعدة العامة باسي كومبوزي. l'auxiliaire être ou avoir au présent plus le participe passé. إذا خصنا نكونو عارفين l'auxiliaire être au présent، l'auxiliaire avoir au présent نكونو حافظينهم، وديك الساعة كنزيدو عليهم لو بارتيسيب باسي. بارتيسيب باسي هو اللي كان سميتو لو فيرب، ميم اللي كنستعملو في الباسي كومبوزي مبقاش سميتو فيرب، هو بوحدو سميتو لو بارتيسيب باسي. وإلا بغينا نعرفو لو فيرب راه هو être بليس لو بارتيسيب باسي، أو لا افوار بليس لو بارتيسيب باسي، على حسب لو فيرب يعني شنو كنستعملو معاه. المهم ضروري خصنا نعرفو être au présent، avoir au présent، وعاد نزيدو لو بارتيسيب باسي اللي حنا غادي نعطيو القاعدة ديالو. بارتيسيب باسي يعني ابريفياسيون كندير دو غران بي. الوغ être au présent عندنا je suis، دا هو être au présent. je suis، tu y es، il est، elle est، on est. nous sommes، vous êtes، ils sont، elles sont. نعاودها je suis، tu y es، il est، elle est، on est. nous sommes، vous êtes، ils sont، elles sont. avoir au présent، l'auxiliaire avoir au présent. j'ai، tu as، il a، elle a، on a. nous avons، vous avez، ils ont، elles ont. نعاودها j'ai، tu as، il a، elle a، on a. nous avons، vous avez، ils ont، elles ont. دابا نشوفو ان شاء الله لي فيرب دو لوكسيليير اتر، لان حنا قلنا في القاعده راه كنحتاجو اتر و افوار او بريزون، يعني اتر ولا افوار. مي باش غادي نعرفو واش غادي نحتاجو اتر ولا افوار. اذا بالنسبه للوكسيليير اتر هو عنده واحد العدد قليل ديال لي فيرب اللي كيستعملوهم غنشوفوهم، واللي ما كاينش مع اتر اوتوماتيكمون غادي يبقى مع افوار. الو لي فيرب دو لوكسيليير اتر، اول حاجه عندنا لي 15 فيرب اوردينير، عندنا واحد 15 ديال لي فيرب عاديين، هادو كلهم كيتكونجوغاو مع اتر في الباسي كومبوزي، اللي هما aller، partir، venir، revenir، arriver. الوغ كتشوفو تما او اونتر بارونتيز بالنسبه لفونير و revenir، هذاك في البارتيسيب باسي كنحذفو اي ار وكنديرو او. غنقول جو سوي فونو، tu y es venu، ولا je suis revenu، tu y es revenu، nous sommes revenus. بالنسبة للآخرين حنا غادي نعطيو القاعدة ديالهم. الوغ غادي نعاود هادو aller، partir، venir، revenir، arriver، devenir حتى هي في البارتيسيب باسي كترجع devenu، tomber، rester، passer،
entrer, sortir, monter, descendre, naître, mourir. Naître, le participe passé ديالها هو né. قول je suis né, tu es né, il est né إلى آخره. mourir, participe passé ديالها mort. Je suis mort avec T à la fin. Tu es mort, il est mort, elle est morte. ندير لها E. الوغ إلا شفنا هنا كنلقاو واحد لي 15 فيرب اللي هما عاديين. هذا أ، باقي عندنا بي و سي كلهم كيدخلو مع إتر. بالنسبة لبي تو لي فيرب برونومينو، كاين واحد النوع تاني ديال لي فيرب ماشي دي فيرب عاديين كيتسماو لي فيرب برونومينو. إلا بغينا نتكلمو على واحد نقولو لو فيرب برونومينال. شنو هو لي فيرب برونومينو؟ هما لي فيرب اللي كيبداو بسو، بحال سو لافي، سو لافي، سو ديبيشي، سو نوغير إلى آخره، سو روبوزي. ولا يقدر يكون كيبدا بإس أبوستروف بحال s'habiller, s'habiller, s'intéresser, s'exclamer, s'enrhumer. الوغ بالنسبة لهاد لي فيرب برونومينو اللي كيبداو بسو ولا بإس أبوستروف، إلا بغينا نكونجوغيهم أو باسي كومبوزي دائما افيك لوكسيليير إتر، هذا النوع الثاني بي. وباقي النوع الثالث اللي هو سي. هاد أ بي سي كلهم ديال إتر. سي تو لي فيرب دو لا فوا باسيف. عاود عندنا دي فيرب هما هنا دي فيرب عاديين بحال اللي شفنا في أ، ولكن كاينين على فوا باسيف، كاينين في لا فوا باسيف. لا فوا باسيف هو بالعربية المبني للمجهول. الوغ ملي كتكون عندنا واحد لافراز في المبني للمجهول، يعني ماشي المبني للمعلوم، المبني للمجهول، أي فيرب كان عندها إلا وكتكون جا بإتر. وهاديك لافراز اللي هي على فوا باسيف مبني للمجهول كتكون بهذا الشكل هذا، كتكون كتبدي بواحد لو سوجي باسيف، سوجي باسيف يعني لو سوجي ديال لا فوا باسيف بليس لوكسيلار إتر دائما كما قلنا، بليس لو بارتيسيب باسي ديال الفيرب، بليس واحد لو كومبليمون داجون. هذاك الكومبليمون داجون شنو هو بالضبط؟ هو بار بليس سوجي أكتيف، بار بليس لو سوجي أكتيف. بحال إلا قلت مثلا لا بال إي لونسي بار لو جوار. لا بال يعني الكرة رميت أو ضربت من طرف اللاعب، هذا مبني المجهول لا فوا باسيف. لا بال هو لو سوجي باسيف، لو سوجي باسيف. إي هو لوكسيليير إتر. لونسي افيك او اكسون او هو لو بارتيسيب باسي ديال لو فيرب لونسي. لا بال اي لونسي باغ لو جوور، هذاك باغ لو جوور يعني بواسطة اللاعب هو اللي كيتسمى الكومبليمون داجون. إذن الحالة الثالثة أي فيرب كان في لا فوا باسيف إلا وكيكون بإتر. دابا نعطيو القاعدة ديال لو بارتيسيب باسي. البارتيسيب باسي سواء كان غادي يكون مع إتر ولا مع أفوار. الوغ بالنسبة للبروميي جروب هو اللي كيسالي ب أو إر، والقاعدة كتقول لينا أن داك أو إر كيتبدل ويرجع أو أكسون إيغو. بحال إلا كانت مارشي ب أو إر تولي مارشي ب أو أكسون، إلا كانت باغلي ب أو إر تولي باغلي ب أو أكسون إلى آخره. بحال باغلي و مارشي هما كيتكونش كاع بأفوار لأن مكاينينش في هادو اللي شفنا، نقول جي مارشي ولا جي باغلي. دوزيام جروب هو اللي كيسالي ب إي إر، والقاعدة كتقول لينا فوت إي إر تبقى غير إي، بحال فينير جي فيني، tu as fini، il a fini. إلا قلنا grandir j'ai grandi، tu as grandi، il a grandi إلى آخره. troisième groupe هو اللي كيسالي ب ار او ولا بواغ ب ار ولا واغ ب ار او. في هذه الحالة يعني القاعدة عامة ولو أنها ماشي 100%، يعني كنحذفو هادو، نحذفو ار او ولا واغ ب ار ولا واغ ب ار او ونديرو بلاصهم او، ولكن ماشي كلهم، فيهم حالات خاصة. لاكور، دابا نتكلمو على لاكور، لاكور دو بارتيسيب باسي افيك لوكسيليير إتر. إذن ملي كنكونجوغي واحد لو فيرب افيك لوكسيليير إتر، هاني كونجوغيتو مثلا بحال لو فيرب مثلا بارتير،
Je suis parti, tu es parti, il est parti, elle est partie, on est parti. Nous sommes partis, vous êtes partis, ils sont partis, elles sont partis. إذن هنا كلهم عندهم إي على فان، ولكن غادي نزيد لهم نطبق فيها لاكور. لاكور هو لو فيمينان أن كيكون عندنا بارتيسيباسيف بلس أو. لو بلوريال بارتيسيباسيف نزيد لها اس بلس اس. إلا كانوا جوج لو فيمينان بلوريال بارتيسيباسيف بلس او اس. نرجع لهاد لو فيرب اللي قلت بارتير. جو سوي بارتي إي، tu es parti إي، il est parti إي، elle est partie هادي فيمينان إي ونزيد لها او. On est parti هي إي، nous sommes partis هي بلوريال نزيد لها اس. Vous êtes partis هي اس. Ils sont partis حتى هي نزيد لها اس لأن كلهم بلوريال. Elles sont parties نزيد لها او اس لأن ال افيك اس هي فيمينان بلوريال. دابا غادي نشوفو اللوطون الثاني اللي هو لامبارفي. لامبارفي اكسبريم ان اكسيون بريسيز، هو العكس ديال الباسي كومبوزي. الباسي كومبوزي حنا قلنا كنستعملوها ملي كنتكلمو على واحد لاكسيون، على واحد الحاجه في الماضي بصفه عامه، اكسيون جينيرال. لامبارفي العكس ديالها، ملي كنتكلمو على شي حاجه في الماضي يعني بالتدقيق نحددو الوقت بالضبط. هي عندها غير لي تيرمينيزون، يعني كتحذف لي تيرمينيزون ديال البروميي جروب اولا الدوزيام ولا التروازيام وتزيد لي تيرمينيزون ديال لامبارفي. بطبيعة الحال خاصهم يتحفظوا، يتقراو ويتعاودوا تيتحفظوا. بروميي جروب A I S A I S A I T A I T A I T I O N S I U Z A U N T A U N T، وهادو غاديين بالترتيب مع لي برونو اللي شفنا في الاول. A I S الاولى ديال جو، A I S اللي بعد منها ديال tu. وحنا غادي نعاود il elle on nous vous il avec S elle avec S. إلا حسبنا لي برونو غادي نلقاو 9. هذا بروميي جروب. دوزيام جروب تقريبا بحال هذا، ولكن عندهم في الاول اي اس اس اي دوز اس. اي سي اي سي اي سي اي سي اي سي ايسيون ايسيي اي سي اي سي، حتى هما الا حسبنا غادي نلقاو 9. وحتى هما من جو تو حتى ال افيك اس. بحال فينيغ مثلا نقول جو فينيسي tu finissais il finissait elle finissait on finissait nous finissions vous finissiez il finissait elle finissait. Premier groupe مثلا بحال خديت parler je parlais tu parlais il parlait elle parlait on parlait nous parlions vous parliez il parlait elle parlait. بالنسبة للتروازيام جروب بحال البروميي جروب تماما، غير في البروميي جروب كنحذف او ار ونزيد هادو، نزيد هاد لي تيرمينيزون. وفي التروازيام جروب كنحذف ار او ونزيد هادو. بطبيعة الحال ما كنتكلموش على الحالات الخاصة، الحالات الخاصة خصهم يتحفظوا. نعطيو مثال في التروازيام جروب بحال اتوندغ ينتظر، اتوندغ نحذفو ار او ونزيد هادو. نقول جاتوندي tu attendais il attendait elle attendait on attendait nous attendions vous attendiez ils attendaient elles attendaient. الوغ هادشي اللي كاين في لامبارفي. دابا غادي نعطي واحد لافراز نديرها في لامبارفي في لو باس كومبوزي ونشوفو المعنى ديالها بالعربية. بحال مثلا لو فيرب فواياجي يسافر. إذن هنايا في لامبارفي فواياجي هو بروميي جروب، إذن غادي نحذف او ار ونزيد لها ا اي اس. بطبيعة الحال مادام كتبقى لنا جي في الاخر غادي نزيد واحد الاو من عندي، نقول جو فواياجي جي او ا اي اس جو فواياجي. شنو هو المعنى ديال جو فواياجي؟ هي انا كنت مسافر. ولكن هاد فواياجي الا درناها في لو باسي كومبوزي اش غادي نقولو جي فواياجي، جي افيك لوكسيليار افوار. جي فواياجي هي سافرت، ولكن في جو فواياجي في لامبارفي هي كنت مسافر. نعطي مثال اخر بحال بارلي في الباسي كومبوزي غادي نقول جي بارلي هي انا هضرت او تكلمت. في لامبارفي جو بارلي هي كنت كنتكلم. نعطي واحد الفيرب ديال الدوزيام جروب
بحال remplir يعني يملأ. في الباسي كومبوزي غادي نقول جي رومبلي افيك اي، جي رومبلي. شنو هي جي رومبلي؟ هي ملأت يعني عمرت شي حاجة. جي رومبلي. في لامبارفي غادي نقول جو رومبليسي لأنه هو دوزيام غروب. شنو هو جو رومبليسي؟ هي كنت كنملأ، كنت كنعمر. إذا بالنسبة للترجمة بالعربية دائما لامبارفي كندير في هذاك فعل كان. كنت كنعمر، كنت كنتكلم، كنت مسافر، كنت ناعس، كنت غادي للمدرسة، كنت إلى آخره. كنت ولا كانوا هما ولا كنا حنا ولا. ولكن لو باسي كومبوزي كنستعملو الفيرب مباشرة. نتمنى تكونوا استفدتوا. نيميرو 3 في لي طون ديال الباسي ديال الماضي. لو باسي سامبل. لو باسي سامبل اكسبريم اون اكسيون اناتوندو، يعني واحد الحدث غير منتظر او غير متوقع او مفاجئ، حدث مفاجئ. اذا فوقتاش كنستعملو لو باسي سامبل؟ ملي كنتكلموا على شي حاجه في الماضي اللي كانت جات فجأة، جات على غفله، على بغته. وبالنسبه للقاعده ديالها عندها غير لي تيرمينيزون. بروميي جروب ا اي ا اس ا ام ات ار. بحال قلت مثلا le verbe dessiner, je dessinais, tu dessinas, il dessina, elle dessina, on dessina, nous dessinâmes, vous dessinâtes, ils dessinèrent, elles dessinèrent. فوقتاش غادي نقول هادشي؟ الا كنت كنتكلم على ديسيني اللي هو جا على غفله، شي حاجه جات على غفله، ما كنتش داير باش نرسم ولكن رسمت، اولا هو ما كانش داير يرسم ورسم فجأة. دوزيام جروب اي اس اي اس اي تي اي تي اي تي لحد الان بحال بريزون. ام ايت اير اير. بحال فينير جو فيني tu finis il finit elle finit on finit nous finîmes vous finîtes ils finirent elles finirent. troisième جروب فيها بزاف د الحالات. troisième جروب ديال ار او يعني بحال ديال دوزيام اي اس اي اس اي تي اي تي اي تي ام ايت اير اير. بحال attendre نقول j'attendis, tu attendis, il attendit, elle attendit, on attendit, nous attendîmes, vous attendîtes, ils attendirent, elles attendirent. بالنسبة ديال واغ، سواء واغ بار ولا واغ بار او، كنديرو فيهم او اس او اس او اس او تي او تي او تي اوت اور اور. بحال إلا قلت بحال vouloir يريد، je voulus, tu voulus, elle voulut, on voulut, nous voulûmes, vous voulûtes, ils voulurent, elles voulurent. بالنسبة للفيرب اللي كيساليو بأونير، أونير بحال فونير، تونير، غوفونير، عندهم ان اي ان اس انم انت انغ انغ. بحال فونير لو فيرب فونير نقول جو فان، tu vins, il vint, elle vint, on vint, nous vînmes, vous vîntes, ils vinrent, elles vinrent. لو طون الرابع اللي كنستعملوه في لو باسي في الماضي هو لو باسي ريسون. باسي ريسون اكسبريم اون اكسيون بروش، يعني واحد الحدث قريب. باسي ريسون هو الماضي القريب. بغيتي تتكلم على شي حاجه دازت في الماضي ولكن يلاه داز. هنا لا ريغل القاعده لو فيرب فونير او بريزون بلوس دو بلوس انفينيتيف، هكذا غادي تتكلم عليها تعبر عليها. الوغ خصنا نكونو عارفين لو فيرب فونير او بريزون حافظينو ونزيدو عليه دو ونزيد لانفينيتيف. الوغ بالنسبه اللي باقي ما عارفش لو فيرب فونير او بريزون ها هو je viens, tu viens, il vient, elle vient, on vient, nous venons, vous venez, ils viennent, elles viennent. الوغ دابا بغيت نقول باغ اكزومبل، نقول فواياجي بحال اللي استعملت قبيل، يعني بغيت نقول يلاه سافرت. إذا نقول جو فيان دو فواياجي، جو فيان هو لو فيرب فونير أو بريزون وزدت لها دو وزدت لها الانفينيتيف اللي هو فواياجي، جو فيان دو فواياجي ولا tu viens de voyager, il vient de voyager, elle vient de voyager, on vient de voyager,
nous venons de voyager, vous venez de voyager, ils viennent de voyager, elles viennent de voyager. بالنسبة للترجمة هو أنا يلا سافرت، ولا أنت يلا سافرتي، ولا أنت يلا سافرتي، ولا هو يلا سافر، ولا حنا يلا سافرنا إلى آخره. ألور هادو هما لي كاتر طون، هادو هما 4 ديال الأزمنة اللي كنستعملو أون فرونسي، اللي كنستعملوهم في لو باسي، في الماضي. هادو هما لي بلوز يوتيليزي اللي كيتستعملو بزاف. كاينين دوطخ طون مي هادو اللي كيتستعملو بزاف. نتمنى تكونوا استفدتيو معنا شويه ان شاء الله. الا استفدتيو معنا متبخلوش علينا بواحد جيم وبان كومونتير داكشي اللي بغيتي تقول. فضلا وليس امرا يرجى الاشتراك في القناه مع تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. نتمنى نكون عند حسن ظنكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.